السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. المهم كنت غادي ندير واحد الوصفه لبنتي لقاش فيها الكحه. ايوا قلت نشارك معكم هاد لا غوسيت، وهي زعما فعاله. هذه هي اللي كنديرها اللي ملي كيكونوا ولادي مرض. المهم كنشد الحبه السوداء كنطحنها، وزريت الكتان عاوتاني حتى هي عاوده كنطحنها هكا بودره، كتكون على هذا الشكل. زريت الكتان كنخلطها هاد الجوج مع زيت الزيتون، واللي بغى يخلطها مع العسل. المهم انا كندير زيت الزيتون، كنلقى على زيت الزيتون احسن. وكنخلطهم وكندير انايا. مهم ما كنطحنش يعني كل شيء، كنطحن كل نهار، وكنعطيها جوج مرات في النهار، مره في الصباح ومره قبل ما تمشي تنعس. وكندير هنايا غير الكميه اللي تاكل في النهار وصافي. وهنا غادي ندير واحد الكميه نتاع معلقه كبيره نتاع زيت الزيتون. فوالا هكا جاتني فيها على جوج معالق، مره في الصباح ومره في العشيه. ومن بعد في الليل من تكون غادي تمشي تنعس ندير لها هذا على صدرها هاد فيك، وندير لها هاد الكومبريس فوق صدرها هكا. المهم ندهن لها الصدر مزيان ونغطيها بهذا هكا باش ما تقاس زعما حوايجها. ومن بعد ندير لها بحال سبارادرا، مهم مع الجناب باش ما يطيحش. ونلبس لها تريكو هكا يكون ديال الكول ويكون شويه حامي باش تسخن صدرها وتعرق. ايوا وان شاء الله تكون فاتتكم هاد التجربه نتاعي وبالشفاء. وبقاو على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.